السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المزايا الجوهرية اللي أضيفت إلى iMovie 11 اللي هي إمكانية تعديل على الصوتيات، فإلى حد كبير يصير ما يحتاج تستخدم أي برنامج آخر للتعديل على الصوتيات، خصوصا إذا كانت مو هذيك التعديلات الكبيرة. فمن أجمل الأشياء اللي أضيفت اللي هي إمكانية إظهار الويف فورمز حقت الأوديو، أو تقدر يعني يكون شكله كمان أحلى لما تخلي المشروع على امتداد واحد بدل ما يكونوا فوق بعض، فيصير يظهر لك زي تايم لاين بالأشياء اللي في المشروع. تستفيد من شكل إظهار الموجات الصوتية في أشياء كثيرة، منها لو كان عندك مقطع واحد فيه عدة جمل مثلا، أو سورة تبي تاخذ منها فقط آية قرآنية واحدة، يصير تقدر تحدد بالضبط مكان انتهاء ومكان بداية الآية أو المقطع الصوتي اللي تبغى تاخذه. أيضا من الأشياء الجميلة اللي هي إنه يظهر فين الصوت يكون جدا مرتفع عن عن المستوى الطبيعي، أو منخفض جدا. طبعا مرة منخفض للنهاية هذا معناته إنه ما في صوت، بس يكون هنا مرة مرتفع، خصوصا لو كان المشروع حقك حينعرض في الأخير في مكان عام، راح يكون جدا مزعج مع مكبرات الصوت وزي كذا، إنه الصوت يكون مرتفع ومنخفض، يصير صعب إنه الواحد يحافظ على نبرة صوت متوازنة في الفيديو. فيصير تقدر تحدد على المقطع اللي مرتفع جدا مثلا هنا، وبعدين من هذا الخط تخفض الصوت، تخفض المقطع، أو بالعكس لما يكون شي واضح إنه جدا منخفض مثلا هنا، يصير تقدر ترفع الصوت. أيضا من الأشياء الأخرى اللي تقدر تستفيد منها لما يكون إظهار الويف فورمز، إنه هي إذا عندك مثلا مقطع في صوت، و يعني مثلا هنا أنا ضايفة أنشودة في الخلفية، فأنا أبغى الصوت اللي في هذا المقطع بالذات يكون ظاهر، فحضطر إني أخفف كل الأصوات الأخرى عشان يظهر هذا المقطع. طبعا تقدر تذهب من الأوديو adjustments وتختار هنا إنه reduce volume of other tracks to تحدد نسبة معينة. بس لو كنت تبغى تسوي هذا التدريج يدويا، تقدر أيضا إنك تحدد يصير على مقطع وتخفضه إلى نسبة معينة، بعدها تحدد الجزئية اللي بعدها وتخفضها إلى نسبة أكثر، وهكذا. فيصير يطلع لك في الأخير إن الصوت بيقل تدريجيا. وبعدين يرتفع. من الأشياء الجميلة الأخرى اللي هي إمكانية فصل الصوت عن الفيديو، فتختار المقطع اللي تبي تفصل منه الصوت وتحدد بالسكندري كليك، بعدين تختار detach audio، فهذا الشي راح يفصل لك الصوت عن الصورة أو عن الفيديو. هذا راح يفيدك كثير في أمرين: الأول إذا كنت تبغى تزيل الصوت نهائيا، أو مثلا الصوت كان متقدم عن الصورة أو متأخر عنها، يصير تقدر تقدم الصوت أو تأخره حتى يتناسب مع الصورة اللي عندك. يمكنك أيضا إضافة صوت من مقطع آخر بدون ما تضيف المقطع نفسه. فمثلا هنا أبغى أضيف الصوت اللي في هذا المقطع، يصير تقدر تحدد على المقطع وبعدين تسقطه في المكان اللي تبغاه وتختار audio only. لاحظ هنا أضيف المقطع الصوتي اللي كان هنا موجود بدون ما تضاف الصورة. يمكنك أيضا من التحكم بالفيد إن والفيد أوت يدويا، اللي هي تدرج انخفاض المقطع في نهاية المقطع الصوتي، أو تدرج ارتفاع الصوت في بداية المقطع الصوتي. طبعا تقدر تتحكم فيها أيضا من الأوديو adjustments، بس راح يخليك تدخل عدد ثواني معين وزي كذا. بس لو تبي تتحكم بهذا الأمر يدويا، يصير ممكن من هنا، من هذه الإشارة اللي هنا تتحكم بمدى التدرج اللي يصير. من الأمور الأخرى اللي أضيفت أيضا من الأوديو adjustments اللي هي reduce background noise،
فيصير تقدر تخفف لو كان في مثلا مكيف شغال وانت قاعد تسجل أو أي أمر من هذه الأمور. يصير الواحد يقدر يتحكم بكمية الإزعاج اللي تزال. طبعا لو حطيتها للنهاية قد يصير الصوت مكتوم، فطبعا على حسب الإزعاج اللي أصلا كان موجود يصير تقدر تقلل منه. أيضا من الأشياء الأخرى اللي هي الإيكولايزر، ففي عدة فلاتر أصلا موجودة، أو تقدر تتحكم بهذا الشيء manually. وأيضا في أمر اللي هو normalize clip volume، فمثلا لو كان عندي مقطع منخفض الصوت بشكل عام مثل هنا، لو ضغطت normalize clip volume راح يرفع الصوت أو راح يخفضه ممكن في مناطق أخرى، على حسب الصوت الطبيعي في المقطع، على حسب ما يغلب على هذا المقطع من صوت. وتقدر تتراجع عن هذا الأمر بالضغط على remove normalization. من الأشياء الأخرى الموجودة اللي هي إمكانية اختصاص بداية المقطع أو نهايته. فمثلا في البداية لو سحبت المقطع الصوتي إلى الأمام فراح يقتص البداية، ولو كان ونفس الحالة مع في النهاية لو سحبت المقطع إلى الخلف راح يقتص نهاية المقطع. أما لو كان أصلا المقطع الصوتي هذا أصلا مأخوذ من مقطع صوتي آخر وهو أطول، فيصير تقدر تسحبه أيضا إلى الأمام فيرجع لك جزء أو أجزاء من المقطع الصوتي اللي أنت ماخذ منه المقطع الأوديو في الأساس. أيضا من المزايا الأخرى اللي أضيفت اللي هي إمكانية تقسيم الجزء الصوتي هذا بالسكندري كليك، تختار سبليت كليب، فهذا الأمر ممكن يفيدك لو تبغى تحذف المقطع بكبره، أو مثلا تبغى تضيف تأثير فقط لجزء من مقطع كامل. تأثيرات إضافة تأثير أوديو، تحدد على المقطع اللي تبى تسوي له تأثير، وبعدين تذهب إلى clip adjustment، تختار audio effect، يقول يا رب يا رب حله، فيلبس تاج الكرامة. فبالتمرير على التأثيرات المختلفة راح أطبق لك التأثير هذا على مقطع الفيديو. وهذا اللي عندنا في الأوديو editing، وإن شاء الله نلقاكم في المقطع القادم اللي يشرح ميزة أخرى من مزايا iMovie 11.